السلام عليكم الحباب، كنتمنى يكون كلشي بخير، كلشي مزيان. سمحوا لي بزاف غايب عليكم هاد الايامات. كنت ناعس حتى كنفيق واحد الصباح كنلقى راسي ما كنقدرش نتحكم في هاد الجهة ديال اليمين. جاني واحد المرض اللي قال لي الطبيب سميتو la paralysie faciale. درت هاد الفيديو باش نبرر الغياب ديالي، وكنطلب منكم السماحة مرة ثانية حيت ما كشفتونيش les radios في الميديا. ان شاء الله نبرا ونتعرفوا على بعضياتنا اكثر. كنبغي نقول لكم دعيو معايا ان شاء الله يا ربي يرجع مزيان، وتشوفونا ان شاء الله في اعمال اخرى من غير كازا ستريت ان شاء الله. I love you all. شاهدتم في هذا الفيديو بطل مسلسل كازا ستريت يتعرض لشلل نصفي، ولذلك نشر هذا المقطع على حسابه انستغرام ليفسر ما سبب غيابه هذه الفترة. وللعلم فإن بطل مسلسل كازا ستريت عمر أصيل هو أخي الفنان المغربي عادل.